انت تقول صراحة انك ما تحزبت مع احد في البرنامج، مزبوط؟ طيب شفناك خرجت 8 24 ساعة وكنت تدعم عبد العزيز الشهراني التصويت له. يمكن تعرفون كلكم اني انا وابو سعيد اخويا من زمان. احيانا الخوه يعني تحكم الواحد، هذا الشيء. الشيء الثاني يمكن من اقوى الاسباب اللي تخلي صالح يؤدي وياخذ ويعطي، يعني جوه كويس مرة، انه ابو سعيد معي يشهد الله. والأخوة بيننا لا ما تروح، باقية طول الزمن يا صاحبي. الأخوة بيننا عطر يفوح، بيننا الأخوة على نهج النبي. الأخوة بيننا لا ما تروح، باقية طول الزمن يا صاحبي. الأخوة بيننا عطر يفوح، بيننا القوة على نهج النبي. ومن هو يخطي.